المعرض ديالنا ديال le grand marché، هاد الدورة هادي حاولنا نجمعوا اي حاجة تحتاجها المراة لوليداتك، لدارك، لراسك. وحاجه مهمه، كان حنا كنا في le grand marché كنتعاونوا، كلنا نساء مع بعضياتنا، كنخلقوا هذه الروح الرمضانيه. وتبارك الله اغلب الناس اللي كيجيو عندنا غير العيالات في العيالات. حنا معاونين مع بعضياتنا، شي يبيع، شي يشري، شي منظم، شي، فكتكون واحد الاجواء والله ما كنسخاو بها، ما كنسخاوش نخرجوا من هنايا. حنا دايرين espace d'enfants تخلي وليدك يلعب، يرسم، يضحك، بالمقابلة ديالو، بكل شيء، وانت خدي راحتك. و bien sûr ديما le grand marché باش كنتميزوا بالهميزات. انا كنت عايشه في l'Italie وجاتني الفكرة باش انا نجيب الثوب من l'Italie. جبت des grandes marques، مثلا هذا c'est un tissu Giorgio Armani، ودرت لي لمسه مغربية بالضفيرات على شعره بالرقيق. جاتني مزيونه، عجبني الحال، ودرت جميع الالوان، جميع الاثواب اللي جبتهم درتهم بهذه الطريقة باللون ال uni. من بعد درت الجلالب حتى هما بالسوسدي، كاين كيبات. وعلى فكرة انا كنبت بالاحجار Swarovski، حتى هما كن importer هم، je fais l'importation ديال les tissus حتى الاحجار. السرغينه naturelle هي اللي كتكون صفراء بالزعفران، اما لي ديك الملونة داك les couleurs داروا غير باش تبقى، غير باش يديروا بها الزواق، مثلا في المناسبات، مثلا في ضرب الصداق تتكون داك الميداد العروسة فيها واحد les couleurs متناسقين، وداك السرغينه لونوها باش تكمل تعطي واحد الجمالية spéciale. اما في التبخيره والسرغينه المخزانيه المعروفة راه هي الصفراء بالزعفران الحر وبالعود القماري والمسكه الحرة ومسقيه بالزهر، العود ومسقيه بالزهر وفيها شوية الغبيره ديال العود وطريفات ديال العود.